التصريح الأخير ديال عصام الشوالي دار ضجة كبيرة في الشوارع المغربية وفي العربية، حيت الشوالي في واحد اللحظة صغر من قيمة النجم ديالنا أشرف حكيمي وحطو تحت من ديمبيلي ويامال. بزاف ديال المتتبعين ما عجبهمش هاد الهضرة وقالوا باللي حكيمي اليوم من بين أحسن لاعبين في العالم وكيشرف المغرب في كل ملاعب الكرة. الجمهور المغربي رد بقوة وقال: اللي ما كيعرفش قيمة حكيمي راه ما كيعرفش قيمة المعلم في الميدان. وإليكم تصريح الأخ الشوالي اللي كان في رتبة وبعد التصريح صار في رتبة أخرى. أشرف حكيمي أكيد سيكون Ballon d'Or، وهنا أتكلم على كرة الذهب الخاصة بالمام أفريكا. أما كرة الذهب الأوروبية ستكون باريسية لديمبلي. سيكون الصراع مفتوح بين ديمبلي وبين لامين يامال. ما عرفتش السي الشوالي منين كنتي كتهضر، واش كنتي بكامل القوى العقلية ديالك ولا هذا الكلام كاين شي واحد وراك هو اللي مسوقه؟